أيضا من المجاهرة بالدم المشهورة جدا بين الناس للأسف وبين الشباب خاصة، فكرة الطعن في الأعراض. كارثة. العرب كانت تقوم بينهم بالمعارك، حروب، دماء، سيوف، لما واحد بس يقول كلمة على واحد نص كلمة. بينما الآن تلاقي الشاب قاعد مع أصحابه على القهوة وبيضحكوا بيهزروا، أنت يا لقمة ما أعرفش إيه، أنت يا ابن اللي مش عارف الست إيه، أنت يا ابن الإيه، وبيضحكوا بيهزروا. يا ابني ده بيطعن في عرض أمك، أنت بتضحك على إيه؟ واحد يقول لك أمك دي ست زنية، ده هزار؟ يعني ده ممكن يكون هزار بالناس عاقلة، إن واحد يطعن في عرض أمك ده الطبيعي، ده ممكن يموتوا فيه. أنت متخيل يعني واحد يقول لك أمك ست زنية؟ يعني حط مثلا بسوس الغمراء قعد بين قبيلتين 40 سنة بيقاتلوا بعض عشان مرأة وجمل، جمل مات وواحد عكس. 40 سنة ناس بتحارب بعض وناس بتموت عشان واحد ست. كانوا عارفين يعني ايه حرمة المرأة، عارفين يعني ايه عرض المرأة. انما تلاقي قاعد على القهوة وبيهزار وبيضحك، انت قد يا لبك ما اعرفش ايه وانت مش عارف ايه، قاعد يا ابني ايه ضحك كده؟ ده المفروض عينك. انتوا يا جماعة بتقولوا ايه؟ هل ده شيء يضحك؟ هل ده شيء يدعو للسخرية؟ ولا يبقى طبيعي لما يجي يقول كده بتحترم نفسك، تتكلم عن والدتي، تتكلم عن مسلم محترم. انا والدتي الحمد لله ست محترمه، وبيت محترم، وبيت فاضل، عيش زي ما انت بتقول كده. يا عم احنا بنهزر، لا مفيش هزار ولا حاجه. عرض امي خط احمر، مفيش هزار فينا معاك ولا مع غيرك. تلاقيت انت في البيت ابوك ربنا يبارك فيه ويحفظه، عمرك شفته بيهزر في عرض امك؟ زوجك عمرك شفته بيعمل كده؟ لا طبعا، انت راجل محترم، تعامل مع والدتك معامله محترمه. فلازم تتعلم ان اذا كنت بتهزر مع اصحابك في حدود مفيش فيها هزار. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.